الحمد لله. الحمد لله الحكيم الرشيد الذي قدر كل شيء فيا له من قدير، وأنعم بفضله على المطيع والعنيد والشقي والسعيد، والصلاة والسلام على رسوله الأخير الذي أرسله الله إلى كافة الناس كالبشير والنذير، ولا شك أنه هو المقصود من السراج المنير. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. صدق الله العظيم. يا معشر الكرام، لقد تقرر أمر اللجنة على أن نقدم التحديات التي تواجهها الأمة الإسلامية مع حلها، وبذا تجاسر الصبي الغر مثلي أن يقوم بين أيدي جماعة محتوية على نبلاء الأرض وشرفاء الدهر. نعم يا إخوة، فهذا الموضوع الذي أصدر القرار على أن يكون موضوعا للمسابقة يهمني كثيرا جدا، فمن المعلوم أن الملة وغيرها لا تقوم لها قائمة حتى تصبح سدا منيعا أمام الحاسدين وجبلا شامخا ضد الأعداء، فلا عنيت بمكر إلا وجعلته كالهشيم، ولا تعنت من خلفها إلا وأوصلت الصائل إلى الجحيم، ولا زالت مناعتها وثباتها ضد الأعداء على قدم وساق منذ أوجدت، وكانت دائما مراد قول ثابت بن جابر: ولكن أخو الحزم الذي ليس نازلا به الخطب إلا وهو بالقصد مبصر، فذاك قريع الدهر ما عاش حفل، إذا سد منه منخر جاش منخر. ولا شك أن الأمة المسلمة في ظروف عسيبة وأيام عسيرة، وقد أحاطت بها كوارث النفاق والغد وشوائب الظلم والكفر، وأنا منذ أيام دائم التفكير في هذه الحال، فما سمحت لي فكرتي بالمقال ووفرت لي فهمي استكشاف الحال أن التحديات والمشاكل العارضة للملة الإسلامية على بضعة أنواع. فعلى رأس المشاكل والتحديات الحضارة الغربية التي قد دخلت في بلاد المسلمين فأتت على الأخضر واليابس، فما أبقت ولا وزرت، وأفسدت البلاد وأهلها والأسواق وسهلها، وغيرت اللسان فأفسدت، والكلام فأثقلت، واللباس فشتتت، والمزاج فقرفت، والرجال فخنست، والبنات ففحشت، وغيرت مجرى التاريخ. إذا نفذت ببساطة أخذت بالجمة رأسا أزعرا، وبالثنايا الباذحات الدردرا، وبالطويل العمر عمرا جيدرا، كما اشترى المسلم إذ تنصرا. ولكن يا ترى لما حدث كل ما لم يكن بالحسبان ولم يشعر به نابغة ولا همام؟ إلي بأسماعكم يا أبناء الكرام وأعداء اللئام. ربما قد سمع الأكثر عن الجيل الخامس للحرب، إنها عبارة عن الحرب الفكري الغنية عن الاقتصاد وصفاته،
والعسكر وآلاته، فكل ما في الأمر أن تصول على عدوك وسهمك في فكرته وتهجم على صريعك وتطعن في مرتعه. ولقد عرف هذا الإثم منذ سنين يسيرة، ولكن يا صاح أنا أقول إن ذلك كان منذ زمن النبي صلى الله عليه وسلم وبعثته وظهور الإسلام ونشرته، ولا يسعني الوقت لشرح ذلك. وهناك الكثير من المشاكل والتحديات التي جعلتنا مطروحين وأسقطتنا مسدوحين، ولكن تؤول كل منها إلى الشيء الوحيد، أي الحرب الفكري. فمثلا المشكلة الثانية هي الثورة العلمية، فالعلم بعدما كان في أحضان العرب وأشبالهم وصدور المسلمين وأطفالهم فلت من أيديهم بخطة مدروسة قد خططها العدو حتى أسفر بطابنا وألقي في بالنا بأننا في غنى عنه، حتى رضينا بالخسارة وبؤنا بالفشل. ولكن ركز يا صاحبي، ألم يكن هذا كله بالحرب الفكري حتى رجعنا بخفي حنين؟ لا بأس، لنخطو الخطوة التالية. المشكلة الثالثة السياسة والقضاء. تراء بوسعك أن تقول عن بلد بأن أهله ثابتون على السياسة الشرعية والقضاء الشرعي، لا يقتل قويهم الضعيف ولا يأكل غنيهم الفقير. كلا، لا يوجد شيء في الدنيا تحمل هذه الكذبة الصفراء، بل الحال كلها مثل قول شاعر: كم عاقل أعيت مذاهبه وجاهل تلقاه مرزوقا، هذا الذي ترك الأوهام حائرة وصير العالم النحرير زنديقا. ولكن تعقلني قلة الوقت فأعد لكم المشاكل وأذكر في الأخير حل كلها ببساطة. فالمشاكل الأخرى انتهاك المشاعر والتجديف في حضرة الرب عز وجل والرسول عليه السلام حتى تتعود النفوس عليها فلا تشعر الجيل القادم بها، ولا تجد في نفسها شيئا فتضعف الحب للدين وصاحبه. والحل الوحيد أن نبارز عدونا بالحرب ذاتها، أي الحرب الفكري، بعدما نؤدي دورنا في إصلاح المجتمع ونبعد عنه حب الحضارة الغربية أولا، ثم نهدم بالهجمات غير التي تخالف الشرع والمروءة. فنحبسهم في قفص الحرب العسكري التي يفرون منها، نقاسمهم أسيافنا شر قسمة، ففينا غواشيها وفيهم صدورها. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.